السلام عليكم الدريات ديولي، ما تحافيونيش، درت معكم ندير live ما قديتش. الدريات الجري من النهار الاول ديال رمضان مستحيل تقدري تحلي ال live. النهار الاول جاية عندي بنتي من غرناطة وولدي، قلت لي خالتي دريسيه ملي ديري الشلاضه ديال رمضان شاركيها معنا. ها انتم بطاطا مسلوقة كندير لها هكايا ياك، بطاطا مسلوقة انا نقردها كارويات وانا معاكم. ها انتم الدريات قطعت البطاطا، دابا الباربه شفتوا انا ما كنعترفش بالطبله، كندير هكايا فهمتوني، ما كنعترفش بالطبله، ما عرفتش كيعجبني ندير كلشي في يدي. بطاطا وباربه، هذه الشلاضه الدريات معتمدة عندنا ملي كنا في المغرب مع الوالدة الله يرحمها، عندنا هاد الشلاضه ضروري في الفطور مع براد اتاي والنعناع. وانا نوريكم شنو دايرة الفطوري، فطور الشعب كامل. عرفتي الدريات اليوم كملت الصفوف، وتخيلوا معايا كملت الصفوف ومشيت للميركادونا ومشيت لليدل تقديت ومشيت للخضار وجيت ودرت الحريره ودرت الرغيف. ها انتم الدريات بطاطا والباربه وانا معاكم. ها انتم الدريات بطاطا الباربه، نقطع هاد نص بصيله وقطعته حتى هو كنديرو غير عشوائي. انا كتعجبني نديرها بحال هكايا ماشي داكشي رقيق. غنقي واحد المطيشه نقطعها. حتى الدريات بصيله، درت واحد المطيشه بالماء ديالها، كنحمق انا على الماء ديال المطيشه، كنموت على الماء المطيشه. كنت صحابني عندي الخل ما لقيتوش، غندير الحامض، كتحمقني شلاضه محامضه. غندير مليحة الحامض مليحة والبزار وشوية ديال القزبر ولا معدن. ها انتم الدريات نقيطه تاع البزار، ما كنديرش فيها الكمون البزار، كندير نقيطه ديال زويته بلديه وكندير القزبور هكايا غلايظ ماشي مشكل. شفتوا غندير بحال اللي كندير بوحدي الدريات، ما تقوليش يا اخ، وكنحركها بيدي بحال هكا وكنخشيها في الثلاجة. عرفتوا الدريات على مذاق ما نقولش ليكم، كاين اللي كيبغي يدير فيها الكمون يديرو، انا الا درت البزار ما كنديرش الكمون صافي. وكديري المعدنوس بحال هكا، شوفوا كي جات كتحمق. غنوريكم عاوتاني شنو غندير دابا. هذا درتو غنحيدو من هنا. دابا غادي نشد الشيفرول، الشيفرول غنديرلو الكمون ماشي البزار. ها نتوما سلقت شيفروله كبيرة، غندير ليها الدريات الربيع والثومه. شفتوا الخل صحابني عندي صدق ما عنديش. غندير الربيع والثومه، غندير الملحة، غندير زويته بلديه حيت غنفطر انا وولادي. جاية بنتي وولدي، فاش قالت لي بنتي ماما جاية باش نفطر معاك صافي قلت ما كاين live. الدريات كاينين شي اولويات في الحياة، ما نقدرش انا ولادي غيفطروا بجوج معايا ونصدق انا حله ال live. شفتوا الدريات دابا كتشدي هذا وكديري له، غير بشوية بحال هكا. شفتوا درت الزيت البلدية الدريات ولا لا؟ درتها. شفتوا وندير نقطة الحامض صافي. الدريات غنبقى ندخل شرموله بحال هكا. دابا نتوما ملي ما تكونوش انا غنجتهد، غنخشي شرموله بحال هكا، غنجتهد موراكم. اجي نوريكم شنو نطيب دابا. هذا غنجتهد فيه دابا، غنبقى ندير بحال هكا فاش ما تكونوش فهمتوا. غنبقى ندير بحال هكا ونجيبوا القنيت نعاود ندير بحال هكا فهمتوا. دابا نتوما ما تكونوش غادي يكون عندي انايا الوقت، غندير تاني بحال هكا فهمتوني. دابا نتوما لا كان غتسالي ليا. شفتوا دابا اللي ما قاسوش غيقيسوا، اللي ما قاستوش الشرموله غنقيسها له انا بحال هكا. شفتوا دابا هاد الشرموله ها هي نقيسها له فهمتوا. دابا هذا غنخشيها في الثلاجة. المهم اللي ما قاستوش الشرموله نقيسوها له حنا هكا. راه فيا stress خصني نحط طبله. دابا هادو واحد هنايا. دابا الدريات بقى ليا. بقى لي دابا الدريات غير اتاي والعصير. شوفوا شنو صايب، فطوري عادي، فطور الشعب. درت الحريره المحمضه الدريات، ما نقولش لكم كي دايرة. شوفوا الدريات الحريره ديالي كي دايرة، ما نقولش لكم الحريره ديالي اللي ذاقها كيرجع. شفتوا حريره محمضه وخفيفة، ما هي ثقيلة ما هي جارية، كل خير في محله. الله يسمح لينا منكم وصافي. درت الدريات واحد طرحه المسمن، درت الدريات بسطيله تاع الدجاج، شفتوهم. صافي هذا هو فطورنا. موجده الحليب هنايا باش غندير العصير، ندير العصير ديال l'avocat وواحد البنانه راه خماجو، فهمتوا؟ هادو غندير لهم دابا سكر glacé فوق منهم والقرفه، بسطيلات ديال الدجاج. صافي درت غير بسطيلات ديال الدجاج، الرغايف، الحريره والشلايض. صافي ما غندير لا سحور لا والو الدريات. دابا اللي دار يفرس، يعني اللي بغى هادي غياكلها، اللي بغى هادي ياكلها، الخير والبركة. والرغايف واحد الطرحة قدا قدايش، فهمتوا؟ غدا ان شاء الله ندير البغرير، الا ما بقاش الرغايف ندير البغرير. صافي والحريره هادشي اللي دايرة والو. صافي نتوما اش كديروا الدريات؟ انا دابا عندي مهم هو هذا، وهاد الشليضه ضروري ناكلها دابا مع اتاي بالنعناع. ها هو جا بدا النعنيع، ها هو جا بدا الميكا ديال النعنيع باش نصاوب النعناع. موجده هنايا، موجده جافيل والميسطول باش نحك هذا الروينه هادي. وها هو هذا هو فطوري. وغدا ما غندير والو ان شاء الله باذن الله، حيت صافي الحريره غتصبح عندي، الرغايف غيصبحوا عندي، غنسلق عا بيضات غدا ان شاء الله بركة. وشلاضه ضروري، شلاضه الدريات. انا عندي شلاضه كناكلها دابا، هذيك شلاضه كناكلها بالخبز. غنسخن، فكرتوني غنسخن الخبز في الفران. انا ضروري الا ما كليتش، واخا ما تحطي لي الرغايف، تحطي لي البطبوط، الا ما حطيتش الخبز في الطبلة كتجيني بحال الطبلة ناقصه. ايوا وخيركم في محلكم غدا ان شاء الله. سمحوا لي اليوم كلشي كتب لي خالتي وعدتينا ب live، وعدتينا ب live. الروينه اللي كانت عندي والسفوف كملت السفوف كامل راه هو في الصاله. يعني الروينه كانت عندي، عرفتي اليوم طاحوا لي الضلوع والله العظيم. السفوف بقيت كندير له بيدي بحال هكا وكندخل فيه القوام. وعاد راه غير كتبان لكم دابا هذه البسطيله، كتبان لكم البسطيله والله حتى فيها تماره. عاد طيبت الدجاج، عاد حيدت له العظام، عاد درت البيض في هذا، عاد هذا. ايوا نكمل دابا راه قريب يأذن. يلا.